بتحبيني؟ لا. متأكدة؟ كيف ممكن أحب حدا لا كنت بطيقه ولا كنت بقدر أشوفه؟ ما بتصير. كان ليش اجيتي لهون؟ عن جد ما بعرف، ما بعرف، بس بعرف إنه في شيء هيك عم بشدني إلك، شيء عم ياخذني لعندك، ما بعرف شو هو، ما له تفسير. بس أنت متغير، لمعة عيونك متغيرة، لهفتك، حتى صوتك متغير، كأنك صاير واحد تاني. وقلبي تاني. أنا بعرف ليش اجيتي لهون. قلبي كسرت. يمكن هذا سبب تاني جابني لعندك. قلبي انكسر؟ لا. أنت انكسرتي؟ شو بقول أنا؟ بعد ما مات جود. لك حاج تقولي جود؟ ما مات، أنا اللي متت. قلبه هون عم يدق، قلبي اللي وقف. حطوني بغرفة بمشفى، شالوا قلبي وكبوه بزبالة، وجابوا قلبه حطوه هون. فهمتي؟ كذاب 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 كذاب.